أحمد الله الذي أمر الناس بالمعروف ونهاهم عن المنكر، وأصلي وأسلم على النبي الأمي الذي قال عنه ربه: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. إخواني البررة، رئيس الاحتفال المؤقت وسادة البررة والزملاء في الدروس، إني في لهب واشتياق شديد إلى أن أتحدث بين أيديكم حول موضوع سيرة النبي المصطفى في أسلوب جيد وعبارات مختصرة، فالرجاء منكم جميعا أن تستمعوا إلى خطبتي. إخواني في الله، إن النبي محمدا صلى الله عليه وسلم ابتعثه الله القادر المقتدر إلى العالم بأسره لهدف أن ينجي الناس المغضوب عليهم والضالين من الطريق المستقيم، ويهديهم إلى دين الرحمة الدين الحنيف. والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم هو أفضل الرسل والأنبياء عليهم ألف تحية وسلام. تولد نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في مكة المكرمة الواقية بالحجاز في سنة 570 بعد المسيح، وكان والداه ينتسبان إلى بني هاشم من قبيلة قريش، وهي أفضل قبائل العرب في الموطن والمسكن، في المأكل والمشرب، في الرؤية والفكر. ارتحل والد عبد الله بن عبد المطلب في ذمة الرحمن، والنبي الكريم صلى الله عليه وسلم كان في بطن أمه الحنون آمنة بنت وهب. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم السادسة من عمره انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فقام عبد المطلب بن هاشم جده بكفالة النبي صلى الله عليه وسلم. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم ولما بلغ 8 أعوام من سنه انتقلت أمه أيضا إلى رحمة الله، فكفله عم النبي الكريم أبو طالب. إن الرسول الأعظم اشتغل بالرعي والتجارة حينما كان شابا خبيجا. وعندما بلغ النبي صلى الله عليه وسلم السيدة خديجة بنت خويلد رضي الله عنها وألقاه الظن، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتعبد ربه في غار حراء خارج مكة من كل عام شهرا كاملا، كما أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبه في حراء وسنه 40 سنة كاملة، كما أنزل الله تعالى الوحي على قلبه إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. أنزل الله تعالى الوحي على قلب حبيبي في حراء وسنه 40 سنة كاملة. والسلام عليكم ورحمة الله.